خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غندير معكم طليله من الفطور عند بنتي انا وهي. ما شاء الله، فطير. ها هي الباربه، شنو فيها بنيتي؟ فيها باربا درنا بكمون وزيت العود وشوية القزبر والسماق وجنجلان. وجهها. باباي دير الريجيم. انا عرفت غدير لي ريجيم الصوبه. شوف شوفوا البنات. القرعة والهليون. القرعة والهيليون. شوف الصوبه، شوفوا البنات، شوف. régime régime اليوم. العصير. درت لك framboise والليمون. framboise والليمون، صح. اليوم غتاكلي من الخبز تاع الحمص. الحمص. شوف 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 البنات، شوف هذا الخبز، شوف. غتغمسي الطاجين بالخبز الحمص. صراحة الطاجين رائع، وناكلو بهذا الخبز هذا ديال الحمص. الا بغيتي تحيدي الشحمه. ها. ماشي ديري الريجيم. الريجيم بزز. اختي، واخا نهار ملي تجي عندي. جوج بيض. جوج بيضات وشنو راه حنا كاين عندنا الدجاج في الطاجين. هذاك امن ولا بغيتي مع البغرير غنمشي نسخنو لك. شكرا حبيبتي، شكرا شكرا. ايوا بصحتك الا بغيتي. شوية العصير وهاد الصوب، والله الا البنات عن جد صوبتها رائعة وطيابها طيابها ديال جنكومه. جنكومه الله.